لما إعلامي يدور على التحدي الصعب. علي أن أسكت بدل ما أنا أركض أقول يا جماعة هذا الكلام بيعمل هالقصة، بكرة بتظهر وبتساعده لبيا. لما ينحاز بجرأة لقضايا الناس. لازم نعرف الأسباب، وأتمنى أنه يكون هذا الضغط الأخير. ممنوع التواطؤ بأمور لها علاقة بمصالح الناس. ما تزعل، ما تزعل. لما يكون حر شو ما كان الثمن. كبار المسؤولين في الدولة بيبعتوا وراه ليشوفوا شو رح يصير معهم، مشان هيك هو ما رح يتوقف. عن جد شيء كثير بضحك، وبدي أقول إنه هذا الموضوع قررنا أنه يكون قضيتنا. لما بيتخطى المحلي إلى العالمي. ريما كاراكي. ريما كاراكي. Buongiorno a tutti. Le courage est une grande qualité. بيكون جدير بمكانه. It's better to die once than to die every day hating yourself. ريما كاراكي عن جد سيدة الاستوديو.